Salam alaikum, صباح الخير, مساء الخير. Je sais que même si... Non, نعاودها. ديما لي زانتروديكسيون. واش ندير نمشي كنمشي. لا كنبقى نعاود بحال هكا. دابا او موان ان ايتر هيومان حدايا. السلام عليكم الحاجات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ صوتي شويه باح مي جو مو سوي دي كوميم غندير هاد لا فيديو. ما عرفتش جو سي با اسكو سا فا ات فاسيل باش نلقى لو تيتر ديال هاد لا فيديو شنو غنقول مي جو الي avec une oui Benoît, je te rejoins dans 5 minutes, je vais prendre ma voiture. Ok, préparez-vous les filles. هي هادي فاش كتكوني ما عالماش الناس انا كي غديري فيديو ما قادش نهضر مي غنديرها. Ça a pris plus, je pense plus qu'une semaine باش ندير هاد لا فيديو. C'est pas par négligence, c'est juste on peut dire j'arrive pas à croire هاد لا بونتي ديال اون بيرسون كو ما عرفتش كيفاش نبدا. Bref, je vais faire une petite introduction باش تفهموا. Vous savez que j'ai une chaîne d'Yali depuis une année. J'ai pas beaucoup d'abonnés, mais la quantité des abonnés, la chaîne d'Yali sont des abonnés qui me suivent parce que ils s'intéressent à mon contenu, ils s'intéressent à ma façon de m'exprimer, où je suis, ils s'intéressent à ma vision au niveau des choses. Je sais pas c'est quoi leur raison, mais je commençais à bâtir une relation soit plus personnelle, intime, professionnelle avec mes abonnés. وكاينين كي متكست sur WhatsApp, كاينين اللي plus مثلا يصيفطوا لي des commentaires privés sur mes vidéos pour me donner plus de conseils, pour m'encourager. À part mes amis, mes proches, mais mes amis, mes proches, je dirais pas qu'ils sont obligés انهم يبغيوني, ولكن عائلتي تحطيت خاصهم يبغيوني. صحاباتي اللي قدام كيعرفوا سكي دون لو فون ديالي كي ils vont tolérer tel comportement, mais فاش كتجيك المحبه من دي بيرسون اللي ما عمرهم ما شافوك, دي بيرسون اللي متبعينك باسكو شافوا دي فيديو ما عارفينش واش لا فيديو خرجت دون فاسون سبونتاني ولا درت toute une cinéma باش نعطي une image باش نحب الناس. mais ça reste que c'est pas le cas certes parce que كتعرفوا لي فاش كتكون une continuité une بحال كتكون كتحسوا ولا كتشوفوا لا بيرسون كتهضر de la même façon, elle peut pas se rappeler ديال السينما ولا ديال un montage. mais je pense que هاد لو جونغ ديال الناس كيكونوا طبيعيين وكيهضروا. ما كنعرفش نستعمل دي بون تيرم مي سا جامي ايتي ان بلوكاج انني نهضر مع لي زابوني ديالي. مون امي ا موا جات عندي من المغرب وكنت جو سي با واش قلتها في اون فيديو ولكن اون دو مي زابوني قالت لي اسكو tu peux me mettre en contact مع صاحبتك parce que j'aimerais t'envoyer des choses. Ça m'a vraiment touchée parce que ça doit être l'inverse. J'ai relié une amitié, une fraternité مع هاد السيده. كتحط شي فيديو كتصيفطوا ليا جو تيست توت سي شوز. انا خلي لكم لا شين ديالها. جوغي سويتي افوار 1 مليون دابوني اللي كيتبعني باش هاد 1 مليون يمشيو عندها, مي جو سي الناس اللي غيسمعوني وكيتبعوني ما غيبخلوش انهم يمشيو عندها لوي ليسي ان كومونتير باسكو انسانه وي لا شين ديالها فريمون متواضعه كدير لا كويزين داكشي اللي طيبات. je le réussis à 100%. je suis ماشي ديبيتونت مي كنبغي لا روسيت نتبعها. اوسيتو لا روسيت كتكون مزيان جو في ريوسير. صيفطات لي بلان دو شوز غنصيفط لكم التصويره مي غنحضر دابا ما عرفتش فاش غنحضر الكاميرا غنعاود نرجعها في بلاصه باسكو دابا كتبان ليا انستالي مزيان. صاحبتي جلست حدايا مي ما غتهضرش وما غتبانش كيقولوا لي تولي بعدا بزاف حقاش خايفين لا نبدا نبينهم يبداو يعايرون. قالوا لي ما تبقايش تعايري عاد نبداو نبانو. bon elle m'a envoyé plein de choses. elle a emballé chaque article. donc دابا انا ما عارفاش لي زارتيكل. لا شوز اللي عرفت هي هاد الفانيت كو دايوغ تحل والله ما دقتش منه شي وحده مي بليس ولادي غنحاول نحل داكشي دغيا باسكو جو dois faire des cours, je dois faire des choses. bon هذا je pense que البزار باسكو قالت لي سولاتني واش عندنا فين نطحلو العطريه. غنحاول نتكايس عليه باسكو ما جبتش معايا دي شوز مي صاحبتي حدايا انا غنخدمها شويه باش تعاوني في الحلان. الاخرى حتى هي جات من المغرب حتى هي غتعاوني في الحلان. تعاونيني في الحلان. تقدري تهضري صوتك ما هذا بزار وصيفطاتو ليا فخي باش نقدر نطحنو
سولاتني مسكينه بلاتي ما نقدرش، بانت ليا فنيده خرجت ما نقدرش نقاومها، تكيس منها كلشي. اوكي مي ان بونبون اون بي با دونك صيفطات ليا البزار. واش البزار عندنا؟ وي البزار عندنا، مي سا غوت با لا ميم شوز كو سولوي دو المغرب. سون دي شوز اللي كنجيبهم من المغرب. الا فيو ما فيديو واحد المره كنت مشيت المغرب و الا فولي بارطاجي افيك موا. سي مينيون. شوف كنحل لكم هادشي و سا me donne chair de poule parce que elle n'est pas obligée de m'offrir tout ça. Et je sais que même ma famille فاش كتبغي تجي كيبغيو يشريو دي شوز مي كيشريو مي جو سون سي ما فامي. هادي ما عرفتش فين لا bon ما عرفتش comment elle arrive à détecter mon goût mais انا غنشوف شنو عاوتاني لا سويت. elle a pensé bon هادو اللي كيبانو ليا ساهلين نحلهم مي ابري غنحلهم كلهم و bon هادو ce sont des petites brosses parce que هدرت واحد لا فيديو على parfois je vais utiliser une brosse pour la salle de bain. On m'a offert ça pour aller chercher le bout des robinets. صيفطت لي الشريحه et c'est le fruit que j'adore beaucoup. كنبغيه اكثر من لي دات مي ما عرفتش كيفاش صيفط عطاتني كنبغي مي انا جو سون بان فريمون كتبعاني بزاف عارفاني جو بونس عارفاني اكثر من جو ديغي با من ما فامي مي دي جون كيهضروا معايا طول الطون هكا. انا كنحل معكم هاد لي شوز en même temps. Ouais, vraiment. Je sais pas ça c'est quoi. ها كاين شي حاجه ما غنعرفهاش صافي غنهضر معاها باش ايه شنو هذا العسل. العسل عسل عسل حار عسل حار. وي هضرتي عسل حار. Mais les choses que صيفطت ليا c'est vraiment des choses qui sont chères. Je sais انا فاش غنزل المغرب ما غنفكرش نشري العسل الحار. انت ديجا بونسي تشري العسل الحار؟ تشري لي ماما شتي ماما وانت تفكري فيها. انا ما عمرني شفت كيشريو كيحطوا لي. اوكي هذا ما عرفتش شنو هو. شوفي هذه او بور مالان elle va adorer ça. Allez. Oh, Normalement une autre pour Adam. اه شو ميم عارفه وبنوا غيقول لي شنو نعطيه هذا نعطيه بنو هذا. Donc elle a acheté quelque chose pour ma fille. On va ouvrir l'autre pour je pense elle va aller avec du hamster. Elle va aller avec du bleu. Ah c'est du bleu. هاي كيف تمسحها. Ok. Un super. Donc, elle a acheté un pour mon garçon. Je sais que il y a aucun intérêt à me partager ma là-dessus parce que c'est plus personnel, c'est plus lié. Mais le but d'y aller, c'est que j'ai jamais fermé ma porte. Je me درتي شربتي؟ C'était ouvert. Non, طلعت من هنا. الله يسامح. اجي نقول لك اسمحوا لي واحد اونتر بارونتيز. لابسه سروال بيض كتعرفي هنا كاينه لا نيج ما كيلبسوش سروال بيض و لا ريلاسيون. هنا في الكيفات ما كتلبسوش سراويل بايطين في ليفير. لبستي بحال سي كوم سا سي اون ابيتود. بحال قلتي ماشي سي لا نيج صال. لا نيج صال تعرفي يطلع عليك الماء شي واحد يدوز اي سيري هيا. On marche pas ici. سلو ها On marche pas ici. On sort Moi de la voiture. ما كي كتفولي هي ما عرفتش باش كنعمل. ولا ستاسيونينا بعادين تما غاديين. هذا اللي الشوك شوكت ها ولا طافي بيان. وسيره بنيتها بدي سروال. بون هذا سلو نو غسول غسول باه عارفه الغسول ما عنديش سي فري جي جامي امني افيك سي فريمون بيان. ان بليس مكتوبه فيه غسول فيه الخزامه الورد القرفه الصنوبر
و زروعده زرويده زرودة يمكن معطر الزرودة شي حاجة المهم شي حاجة مزيانة للوجه ومزيانة للشعر. جبت ليا ما الزهر كنقدروا نطيبوا به ويمكن نديرو انا في لي جو كنزيد اوكي دونك كيف ما قلت لكم نيتي با اوبليجي انها دير معايا هاد لي شوز elle a su son cœur elle a su son esprit انا le moral de l'histoire j'ai jamais fermé ma porte sur des gens que je connais pas ديما كنت صاحب كنستاطف الناس اللي ما كنعرفهمش وكاينين parfois je suis déçue mais ما عمري ما خدت موقف ولا حقت ولا قلت لا حتقاش تيل بيرسون تصرفات معايا خايب انني غنكون بلوس اتونتيف ولا بلوس حاضره ولا ندير كنمشي ديما وربي ما عمره ما خيبني لا تلاقيت مع وحده ما مزياناش مي كنعرف بان 20 وحده غنتلاقى بها مزيانه وحاولوا ما تسدوش ببالكم ما تسدوش القلب ديالكم ما تسدوش ليسبري ديالكم بور ريسيفوار الناس جداد وي الصحبه كاين اللي كيقول الصحبه القديمه ما كتعاودش مي اون بو كريي دي كونيسونس لي دي سنتيمون غيكونوا جدادين نوبل باسكو فاش كنا صغار ما كانوش عندنا دي زوبليغاسيون ما كانوش عندنا مشاغل مي فاش كبرنا مع الولاد وداكشي دونك بو دامي اللي كيكون عندكم وكيسول عليكم il vous blâme pas انكم ما عيطتوش ليه علاش ما عيطتيش علاش ما درتيش هكا سون دي زامي اللي غتحسوهم بان فريمون ils عندهم واحد اون سيرتين ماتوريتي وماشي التليفون ولا هذا كيبغولي مي سي بلوس كيشكل تحسوا بعضياتكم. هاد السيده الا فولي جوست كو الفرح سي سا الا غيسي فريمون وعارفه بان الحسنات اللي غتاخذ سي بزاف. جي ما مامون دابا الي اون امي ا ال كتهضر معاها tout le temps شوز كو ما كنديرش انا باسكو جيري ا دغوات ا غوش. جو بونس سي با اننا مشغولين برا سي بلوس عندنا دوت بريوريتي بور لو مومون ما عندناش العوين من لا فامي ما عندناش خاصنا كلشي نقوموا به كلشي نديروه. هادشي علاش ما كنلقاوش في ديك 24 ساعه الوقت باش نديرو كلشي. نكمل لكم داكشي جابت ليا املو مي لي اتيكيتي دونك نقدروا نعرفوا كاع داكشي اللي كاين 100% طبيعي. انا جو مسوي غات هاد العام في املو غادي ندوو معنا للغسالة ما غيخلوناش ندخلوا الماكله غسول عندي جوج. شوف avec le ce غسول je vais organiser une sortie avec لا حلا دابا حلاتو مي كاين بزاف نقدر جو انفيتي مي زامي ونمشيو نديرو ان فلوق في الحمام. قالت لي بون هادشي بزاف قدامي حلو ليا وفاء صيفطت لي كحل ولا مخمره ما عنديش باش ندير شنو ندير تخليه ليا نسيتي لي هذاك العويد كي غندير نكحل بيه ما عنديش كحل مي je comprends pas كيفاش كتصير سي سا سي دي بتي ديتاي مي سا كو سا في فريمون بليزير. جادور ماروخا سي مون شوكولا بريفيري. شنو بغيتي تعطي هذا عود الند كنشعلوه وكنشموه كيطلق ريحه زوينه. لا تا كلشي ناكلو ولا ما كانش صابون البيضي واش عرفتي يبحق دارت لي داكشي في الحمام غيكون صابون البيضي. جادور هادي سمحي لي غنعطي وحده لاختي باسكو اختي كيعجبها الروائح. انا فاش نرجع اليوم غندير وحده جو في مي كونسونطري باش نبوبلي هاد لا فيديو غنديرها قبل من دي فيديو اللي درتهم شحال هادي غنبدا بها هي. بون جبت لي عود الناس هادو سي سون دي زيدي تقدروا كاين بعض المرات كتقولوا لي مامون لي سور لي برا كيقولوا شنو نجيب جيبوا هادشي اللي عطاتني جيبوه عاوتاني لوحده اخرى. هذا سي كوا سا هذا زغب لا ماشي زغب الفام كاين زغب زعفران لا زعفران زغبه شعره tu vois j'étais proche زعفران شعره هذا كيدار في الماكله
كيعطي لا كولور و كيدير هاد البتيت بوا. صحي. ما عرفتش شنو هي مي سي فريمون سا سون بون. العود بحال بحال العود المكان شنو العود كي دارت البيخرات بحال هذا لا بحال الناس غير ولكن شنو ريحته شميتو العود كي دارت هو في مباخرة. انا ما عنديش مبيخره. شري ديال الضو. ماما جيبي لي مبيخره كندير الضو ورخشي في البريزنا بغيت طبيعيه طبيعيه. ولكن هي غادي تمر هذا شتي تمر شتي كون درتو في هذيك سطل الحمام تبيني سي فرون غادي يدير الحج يمكن. بسم الله تو فو ما قدرتش ناكلها مقابلاني بعيني كاين اللي يدور الكاميرا. انا غنتكيس باسكو ما دايرش الفولار ديالك. ديزو يعطيك الخير. واخا يديك واخا صبعك. بسم الله. ما فهمتوش غير يديهم سي فغي كيتسناو غير بنادم ما يبقاش يعايرني في هكا ومن بعد يبانو بون. عندي مالوخه لا افوي حنا نخرجوا. فين غتخرجي ليه لا خليهم يعايروا. عرفتي شنو فاش كيعايروا كيتزاد غير الحسنات ما ليا. خاصش واحد يعاير واحد اخر لان اصلا حتى واحد فينا ما كيعرف الاخر. نحكموش على بعضياتنا دابخي دي فيديو ولا دي رونكونطر حيت غتشوفها واحد الحاجه علاش غتعاير ايه مي سي با غراف اون اي بريباري فاش كنديرو دي شي الحاجات ديك الحاجه اللي تشوف تو لا كومبروند دو تا فاسون. وي سي سا تيمبا. هذا شنو قولوا لي هذا ما عرفتوش انا. خلقوا معرق ها خلقوا معرق. هذاك اللي خلقوا اللي كيبغي يخلقوا من بنتي طحنيه. دابا نحنو بس ولادي قالت واش عندك الطحين عندك الترمومتر سيت اون اوكازيون نخدم طحن فيها كطحني كلشي في لي زيبيس كلهم حتى هادشي. كيطحن داكشي واحد. فوالا دونك طحني إلا ما البزار عندكش مي هذا تو سي الا ما عندكش نينجا الترمومتر عرفتي نينجا عندي عندك نينجا ايميتا ماشي ايميتاسيون عندي واحد اللعيبه ديال القهوه. واحد هادشي كيبغي فريمون الطحين. لا نديرو في الترموميكس. هذا اخبارك ما عمرني ما شفتهم بحال هكا. انا ما عمرني ما شفت هاد الجوج. سي ميم بنوا ما عمرو ما شافهم بحال هكا. هاد الجوج هادو بعد سيرو مازال الزبزار كيشفتو شي حنا اللي كناخدو الكمون كمون والبزار هكا الجزر لا الكمون. ودابا هذا نغسلو نقيه نجي نغسلو لا نقيو وهادو ما نغسلهم ما والو. اوكي لا غتصاوبيهم ليا قبل ما ترجعي لبلادك. ضروري. هذا شنو هذا هذوك دي زيبيس قالت لك عليهم صفات شويه شنو قالت لك عليهم في التليفون شوفوا. ما بقيتش عاقله انا نسول عافاك كتبي لي هادو شنو هما باش نديرهم وصيفط لي لو ليان ديال لاغوتات كنديرهم. ما بستيلا يمكن بحال يمكن قالت لي دابا انا غتعرفني ما تكونش مساخن شي وحده غتعرف مع البرد خاصكم مساخن هنايا. سي سا مي جو ما طاحش في بالي هذوما اللي ما تخيلتيش البرد. قولي لي شنو هذا. نسولوها. اوكي هادو عافاكم شنو هما شنو خاصنا نزربو دغيا. عندي ما ورد que j'adore d'ailleurs j'ai reçu une gamme ديال ما ورد مي لا على شي حاجه على هاد الناتورال. اسكو تو اركان لا ما فيتش واحد صيفطوا لي توتين كاع ما وريتهاش باسكو عرفت كتستعملها شكون اللي صيفطها لك؟ في الخدمه ديالي لي دوفان داكو لي زواتي داروا اون كام ديال الورد عفا كيلكو شوز افيك دي مورسو دو فين مخبيها؟ دونك الزهره كيف غنوريها لكم. دونك هاد ولكن دابا هاد الشيء تقدري تاخدي عندك الحق تاخدي حاجه انت ما تاخدي ولا حاجه وحده لا من ما هادشي. ناخذ والو صيفطاتو لك انت كملي دابا سي الفيديو. فغي لا ندوخك شويه من هذا ميرسي. ولا نطيب لك. هذا شنو هذا ما عرفتش دقيق ما يمكنش يكون هاد الدقيق دقيق ديال القمح يمكن ولا علاش هي غتقول لينا سيها. هذا سيت اون فارين هذا ولا يو بريباراسيون بور كيلكو شوز اولا لا الخبز ما يمكنش كلمكم نتخاطروا. ايه غيكون دقيق قمح باش نزوق ميزان. شعير ولا شي حاجه ما عرفتش كسيها واش غتشوفي. لا انا غنبيبلي هذا ولا دير الفيديو. لنا الفيديو تاع كيفاش نديروا الخبز ديال الشعير ولا الكمح باش نديروه بهاد الكلام. علاش ما كتعرفيش تجني لا بغات انا عارفه نشري الخبز. والله ما نسولك وفاء
والله ما نسولك حيت عارفك. ما عنديش الوقت باش نجاوبك. اوكي شنو elle m'a envoyé ça aussi. بقى عندك داك شي حاجه ليها؟ نو. دابا انا علاش بغيت عاوتاني ندير هاد لا فيديو باش تقولي لي واش خاصها شي حاجه واش خاطها ليا وفاء ما جابتهاش. بدات ما قصي والو. هادو ثقيل. اسيت لا بوغ انا شفت طلع غير سي سو يطيبوا فيه. لا حلوه ايه كات بحال مونتاج. وي شوفي مأمباليهم كل واحد تجي برو ان ارتيكل تو لومبال سيباريمون. غير تقول اسيام غتعرف شي حاجه امبالاج ديالها ولا بلو باغ كلشي دوبلتو ليها جيسبر ما نخسرش لها حتى شي حاجه. عاونتي دوبلتي؟ بيان سور وانا ما عمري ما دوبلت. لا كان شي حاجه لا ولكن انا طولت عليكم 21 جو سي بانكم غتزابيو ما غتشوفوش ولكن جو بريفير بلوس انكم تركزوا معايا. لا ميور سكو صاحبتي جابت لي هادشي كله. اسكو وقفوها في الديوانه؟ نو. اسكو ديكلارات بهادشي؟ جو بونس كو وي نو. مي لا ميور سكو جايبه معاها بزاف الباليزات وجايبه معاها اي كومبري ما متبعني حتى شي بوليسي. ما عمر شي بوليسي ما خلالي شي ميساج. غتلقاو ليا في الغوتو. لا ما غادي معاك والو ما فهمتش. بلاتي ما فهمتش هو يتلقاو لك اش غدي معاك. كاين اللي جاب خاصو يديه داكشي لا ماشي انتردي من هنايا انتردي غير في الدخول. شوفي دابا انا ما عنديش الخاطر هاد المون يمكن ندير هادشي غادي تصاوبيها وغادي تحطيها في شي بلاصه سيسا وغنحطها في حليوات. ميم سي الحلوه اللي جابت لي كانت لا كنت باقا ما كنحطهاش ليك. لا تمسمن داكشي اللي جبتي لي دونك جابت بزاف لي شوز. واش وقفوها في الديوانه في اخبار القصه ديالها؟ اوكي جات متقله هذه الحاله داكشي. ايوا واش غيشدوني واش جايبه مع الجديد دونك الساعه اللي شدوها ما غيحبسوهاش غير elle peut passer parce que c'est la première fois ولكن حيدوا لها داكشي. نو اون لا كذبات لا كذبات ولا شي بغيف لا قالت لهم ما عرفتش لا بروميير فوا تبان يقدروا يدوزها لها على حسب معهم. دونك جات بحال هكا وقفات في الديوانه قالوا ليها شنو عندك بزاف تاع كور فواياج زعما سيجور بوكوا جبتي هادشي كله دوزي تما نقلبوك ما يدوزهاش الاخرى تقلبوها. دارت بحال هكا بان لها الصاك الاولاني قالت غنبدا بهذا جبداتو بحال هكا حطاتو حلاتو ماشي ديالها سي ترومبي داو. دونك لو فيت بانها حلاتو غيقلبو ماشي ديالها ils sont stressés plus de l'aider à aller chercher son sac que fouiller toutes les autres. جمعت داكشي ما لقاتش الصاك حتى الليل قالوا لها غير سيري ديري لا ديكلاراسيون حتى الليل عاد جابوا له اللي فريمون لو 34 كيلو فيه شي 34 كيلو. بون خلصات على الباجاج تا هو راه ما دوزاتوش مي جينا حلينا الاولانيين عاد ما كتقول لي ما جبتش هذه وكنذكر ولكن بسيشيكمون ونيتي بخي اننا ما نديروش وي الساك اللي كان قالت لي سيتي با ان ساك كي فا رومبلاس لي ساك باسكو باينين الناس دايرين المهم بحال قلتي ماشي لا فالور ولكن لي شوز اللي عندنا ماشي ميم سي تبادل سي با لا ميم شوز. بغينا فريمون داك الساك ولكن قلت لها شي ولا ما كتبش راه ما شدوكش راه كانت بحال انذار من عند الله انك مره اخرى ما تغامريش. وجانا الساك دونك انا ما فهمش دابا واش نغامروا مره اخرى. لا انا اللي تقلبت واحد المره سي فريمون سافا با لو ياك والله ولكن هادشي جو بونس با كي دير اون انترديكسيون اون بلوس دوا لو دير هادشي الا ما قلتيش كيتقولي انترديكسيون خا داخل في ولكن ما كاينش ملي حق كيسولك خاصك تقولي لي جي دي زيبيس جي دو ميل لا سولك دوك سيرتيفيكات كي تو رامبلي C'est- en entrant فيها les épices فيها لي les fruits les fruits de mer. secs les fruits de mer les poissons وجبتي بواسون لك فيربال les anchois sac جبت لي كاع لي زونشوف ساكا ولكن هذاك انت ما كتاكليش الماكله ديالها هكاك خفتي يكون فيها الحلوف. بغيف دونك سكيت حاجه يمكن اللي ما زيت العود خدتو وطيبت به سي فريمون بيان. البنات غمسو كنتسقرم شويه باسكو وفاء كيعجبهم كنبغي نحطو لها كل صباح دونك كنتسقرم. imagine je n'ai pas mangé depuis واحد خاش فين جلستي باش تفطري voilà بغيتي تجي كندا سي سا نوط خيت لا انا قالت لي لا ونفيقوا في الصباح ونغمسوا قلت لها اوكي خليتها ما تقول كنعرف ما غتغمسش ما علينا. دابا خليتكم على خير كنبغيكم. هذه فاطمه الزهراء هذه وفاء ولكن
غنحط صورتكم في الاخر باش نعرفوكم. يلا باي باي، السلام عليكم.